عاجل وبشكل رسمي يا شباب، لاعب منتخبنا الوطني العراقي السابق جستن ميرام يعلن اعتزاله اللعب بشكل نهائي، يعني جستن ميرام ما راح نشوفه بالملاعب. من بعد اعتزال اللاعب جستن ميرام طلع بتصريحاته وقال: اشعر بالفخر، مثلت علم الله اكبر ومثلت بلدي. يقول يالا من فخر من تلعب بأرضك وجمهورك 70,000 متفرج. طبعا الشباب جستن ميرام حضر بأرض البصرة ولعب مباراة ودية في أرض البصرة وشاف الجمهور العراقي. شكرا على كل شيء قدمته يا جستن ميرام، وشكرا على خدمة الوطن وخدمة علم الله أكبر بالمنتخب الوطني. فجستن ميرام هواي ما شفناه بالملاعب مع منتخبنا الوطني، شفناه شيء قليل بس، لكن طلع مرفوع الراس وجاي يفتخر بكمية الفخر اللي يفتخرها، شيء مو طبيعي. فأعرف بعض اللاعبين الدوليين السابقين لمنتخبنا الوطني والله العظيم اعتزلوا اللعب دوليا وما قابلين على المنتخب، وحتى يسقطون بالمنتخب ويتهجمون على المنتخب. شوف الأخلاق، باع الأخلاق عند جستن ميرام، شوف الله أكبر، شوفوا وتعلموا. وهسه شباب وصلت وياكم لنهاية الفيديو، ضيفوني بحساب الانستغرام الجديد، طالب فزعتكم وانتم اخوتي ادري بيكم ما تقصرون. اسمي عباس مهند وهذا ال user، ضيفوني بالانستغرام. وياكم عباس مهند، لا تنسونا بال like والمتابعة. في امان الله.